الله لا يوفقك ابو جوقي، انت وابو حنش على هالبنزين، احترقت السيارة من وراك. شنو هذا نحمار؟ هذا بيت ابو جوقي لو انا متوهم؟ هذا بيتكم صحيح؟ وهذا انت صحيح. زين هذا شنو؟ راح تبقى ما تفتهم. ولك مو أزمة مال بنزين؟ اي. مو ماكو سيارات هالايام؟ اي. ولهدي لعد شبيك ما تفتهم؟ هنا يجي دور الحمار. شنو دور الحمار بهالموضوع؟ من باكر اطلع بيه دليفري وكراوي وخير من الله، يعني الشارع فارغ، العالم شلون تتحرك؟ لا انا جبت لك شغلة اضبط من هاي حجي. نخبط ماي وبنزين، كل 25 لتر ماي خلي وياها 5 لترات بنزين بس. اي والله حلو، خوش خطة، بس شوف ما نبسط بنفس المكان حتى لا يعرفون الناس ونستفاد منهم وما يلزمونا. يوميا نبدل مكاننا على مود لا يلقفونا. الله لا يوفقك ابو جوقي، انت وابو حنش على هالبنزين، احترقت السيارة من وراكم. افلت ابو حنش، افلت افلت. Run.